جت ناس تتصور معايا وبتاع ومش عارف ايه، فتصورنا وبتاع. قلت لهم: هي عجبكم الفيلم؟ فقالوا لي: فيلم ايه؟ اشتغل مندوب مبيعات قبل حيلهم بينهم، وكان بيتخانق مع عامل البوفيه على جنيه ونص. سعيد صالح كان هيطلق مراته بسببه، وعادل إمام وحسن حسني اختاروه بالاسم. صنع نجومية أكرم حسني وزمايله نفضوا له. عمرو رمزي القبول وحده لا يكفي. عمرو شاب من المنصورة، اتولد لعيلة أزهرية، حدد وجهته للفن من المرحلة الثانوية، لكن عيلته رفضوا الفكرة من بابها وقالوا له: عايز تعيش في الحرام وتفضحنا؟ أما عمرو قال لهم: هاتوا لي دليل واحد من القرآن والسنة بيحرم الفن. واتحدى باباه وقال له: مش عايز منك حاجة زيادة عن اللي هتديها لاخواتي. وشد الرحال للقاهرة بعد ما دخل كلية حقوق المنصورة، ولأنه مصروفه ما كانش بيكمل لنص الشهر اشتغل مندوب مبيعات، وكان بيلف بالساعات لحد ما مقاس جزمته بقى حوالي 52. والتحق بفرق مسرح هواه علشان يقرب من حلمه، وخد كورسات في التمثيل والإخراج، وقدم على وظيفة مخرج في التلفزيون المصري واتقبل. وعيلته أخيرا بدأوا يصدقوا في حلمه، لكن يشاء القدر باباه